sniper، في sniper. شو هاي؟ It was at this moment that he knew. He fucked up. راحوا. راح امشي، راح اعمل جولك حتى ما أعرف. حرام بالشارع. انا حاهرب شباب، معي سلاح. نزلوني ما في. قلته بالسيارة. برافو عليك. هي اكلت طلقة sniper حدي. خلصت شكرا. بس شو بقى؟ بدكم تروحوا يا شباب؟ النصوني هونيك اللي هونيك يا زلمة، نسيتونا اياهم. اما Got gas inbound. Safe zone relocated. Made it. Just hold still. ضربته بوكس لهيدا. Enemy soldier incoming. Your primary objective is to kill them all. ما عندنا غير نعربش على القتال. Surprise, motherfucker! We can do it. راحوا راحوا راحوا.